بداية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بداية أشكر جميع الإخوة والأخوات في ربوع المملكة الحبيبة اللي حاولوا ما أمكن باش ينكروا ذاتهم في هذه المدة ديال 3 شهور، وحاولوا باش يعطيونا هذا المولود اللي تم بإذن الله في هذا اليوم ديال الثلاثاء 3 نوفمبر 2020، تقديم العريضة بكل أمانة وإخلاص لرئاسة الحكومة. وفي هذه اللحظة عطاونا وصل الايداع ديال العريضة في هذا النهار هذا المبارك. اذا اخوه والاخوات ديال القطاع ديال الحفلات، المناسبات والتظاهرات في المغرب، هنيئا لنا بهذه اللحظة السعيدة وهذه اللحظة اللي كنعتبروها تاريخيه، لان راها هذه العريضة ان شاء الله الرحمن الرحيم راها وصلت رئاسة الحكومة باش تلبي جميع المتطلبات والتطلعات اللي كانوا ينتظروها جميع هذا القطاع من سربايه، من كوافيرات، من جميع المهنيين. جميع المهنيين ديال هذا القطاع هذا. بدون استثناء. بدون استثناء. فتحيه عالية مجدده جميع الاخوة، وشدوا على ايديكم هذه اللجنة ديال العريضه، بالله العلي العظيم، كل باسمه، كل هنا باسمه. زيدها بسي محمد، قرب. واللي غلطنا في حقه يسمح لينا. مسامحة الجميع. وتحية عالية الاخ مراد من القلعه، تحية عاليه، تحية عالية من القلعه. جميع الاخوان تحية والاخوات. عاليه. مرحبا. تحية عالية. تحية لجميع الاخوان اللي شاركوا في هذه العريضة على الصعيد الوطني من طنجه الى الكويرة. كنشكروا جميع الاخوان بدون استثناء دير ليه الفوتو. اللي شاركوا في هذه العريضه، وتحية للجميع. شكرا.